Mes chers bonjour, alors dans cette vidéo on va commencer un exercice. Alors تقريبا راه بحالو بحال l'exercice اللي فات ما بعيدش عليه بزاف. Donc soit EFG un triangle tel que EF est égal à 7, EG est égal à 5, FEG, l'angle FEG est égal à pi sur 4 tout simplement. Voilà. Donc calculer FG, la longueur FG et le cosinus de l'angle EGF. Et voilà donc une petite indication donc pour calculer la distance FG, on va utiliser sûrement théorème d'Al-Kashi. Alors c'est FG au carré est égal à combien? Est égal à شنو كنديرو باش كنخرجو التيرم ديال كلشي كنشوفو دونك sûrement le triangle fait 3 sommets EFG. alors que هنا شنو كاين الاف وكاين جي وشنو اللي ما كاينش الاو donc c'est FE غادي ندخل الاو donc FE au carré كندير le premier sommet اللي هنا اللي عندي هاد الاف هادي كنزيد معاها الاو كنحطها هنا وكندير لها او كاري وعرفتيني هاد الجي هادي اللي عندك هنا كنزيد معاها الاو كنحطها هنايا او جي او كاري موان كوا دو فوا اف او الاولى فوا اف او فوالا فوا كوا اوسي فوا او جي فوا كوا فوا لو كوسينوس ديال الزاويه اللي لو سومي ديالها شنو هو لو بوين او اللي دخلنا لو بوين او اللي ما كاينش هنا دونك عندك هنايا الاف وعندك جي شكون هو لو بوين اللي ما كاينش اللي هو الاو دونك الكوسينوس ديال لونغل او فوالا والاو لونغل او سي ديجا دوني دونك اف او جي اللي هي او لونغل اللي هنا هذه هي لونغل او فوالا تيغال بي سور 4 فوالا هي هادي اللي خاصنا حنا دونك حنا كنقلبوا على من كنقلبوا على الاف جي وحنا كنقلبوا على صبر ناخذ اللازر ديالي دونك حنا كنقلبوا على الاف جي وعندنا الاف او وعندنا الاو جي الاف او هي الاو اف اللي عطاونا وعندنا الاو جي هي هذه والبرودوي ديال هذه دو كونتيتي تا هو عندنا ولونغل عندنا دونك بقى شنو بقى غير رومبلاسيو شاك تيرم بلا فالور ديالو تو سامبلومون ومن بعد تعطيك اف جي au carré est égal quelque chose la racine fait les deux côtés et voilà fg est égal à quelque chose. C'est à vous de trouver la valeur et voilà. Donc بالنسبه la deuxième question ديال cosinus ديال EGF يعني الا بغينا نكتبوها autrement donc c'est le cosinus ديال l'angle G ديال لونغل جي اي فوالا. لاحظ معايا مزيان دونك سيغمون غادي نستعمل في دوزيام كيسيون شنو غادي نستعمل تيوريم ديال كاشي. لاحظ معايا فاش استعملنا هنايا في الاول شوف معايا مزيان في هاد لا فورمول اللي اونكادريتها اللي كنونكادري فيها دابا دونك لاحظ معايا انه الزاويه اللي كتخرج لنا هنايا هي لو سومي اللي كيكون فيها شكون هو لو بوين اللي ما كاينش هنا فوالا. دونك مثلا الا بغيت نخرج لا فورمول اللي فيها الكوسينوس دو جي شنو غادي نمشي ندير سيغمون دونك قلنا هادي شنو هي هادي قلنا هادي ايغالا كوسينوس ديال جي l'angle de sommet G. Voilà. Donc دابا الا بغيت نخرج في لا فورمول هاد الزاويه دي باش نحسبها شنو غادي ندير خصني باش نبدا خصني نبدا بلا لونغور اللي ما فيهاش لو بوين جي. شكون هي لا لونغور اللي ما فيهاش لو بوين جي ولا لو كوتي اوبوزي ديال لو بوين جي اللي هو او اف لان عندنا ديجا غير 3 بوين عندنا الاو والاف والجي. الا حيدنا الجي شنو غادي يبقى لنا الاو اف دونك غادي ندير او اسمح لي نمسح دونك الى درنا او اف او كاري شنو كتساوي دابخي التيرم ديال كاشي est égal à او جي au carré plus جي اف au carré moins 2 fois او جي fois جي اف fois le cosinus de quoi fois le cosinus ديال l'angle جي sûrement. دونك حنا شنو خصنا نحسبو هاد لا كونتيتي حنايا عندنا هادي الاو اف عندنا الاو جي عندنا الجي اف عندنا الاو اف والجي اف عندنا دونك شنو كنديرو كنمشيو كنجيبو هادو هما الاولى من الجهه الاخرى وراها كنقسمو على هاد لا كونتيتي وكتبقى لنا كوسينوس دو جي كوسينوس ديال لونغل جي اتيغال ا كيلكو شوز دونك كنحسبو داكشي اللي خرج لنا وحنا لقينا الكوسينوس دو جي. دونك فوالا ليكزارسيس دونك j'attends vos réponses sur le groupe. À la prochaine.